السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ كل سنة وانتم طيبين. رمضان قرب. نبدأ الفيديو بالصلاة على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. النهاردة يوم تفريز. هنفرزن البصل وهنفرزن طماطم نعملها صلصة، وعندي شوية جزر كده برضو هنشوف هنعملهم ازاي. خليكم معايا لاخر الفيديو عشان طريقة الصلصة مختلفة وطريقة البصل مختلفة. دلوقتي يا جماعة هنبدأ بتفريز البصل. تمام، انا مش جايبة بصل كتير، هم دول بس تقريبا كيلو. خلاص، ده البصل الجديد ده بيبقى حلو ورخيص، يعني مش وحش قوي يعني يا جماعة. هو بس في ناس بتقلق منه علشان هو بيعمل مية كتير. خلاص، احنا النهاردة في التفريز بتاع النهاردة محتاجين شوية مية. تمام، هقطع بقى البصل كده. خلاص، هحطه عشان مش هحط كتير، هحط بس 2.5 كده علشان ما يبقاش كتير على الكبة، ومش عايزاه يتعصر يعني. تمام، هفرمه وارجع لكم تاني. بصوا كده يا جماعة، انا فرمته. تمام اهو. خلاص، شايفين ده محتاج كده ان هو يطلع من الكبة ويتفرزن، بس انا هاخد منه جزء عشان اعمل بيه الغدا. تمام، هعصق بيه لحمة وهشيل الباقي. طيب انا كده فرمت الجزء بتاع الفرم. تمام، وخدت منه كمان علشان اللحمة. بعصق لحمة علشان الغدا. تمام، وده برضو انا النهاردة هستعمله في الوصفة التانية بتاعت النهاردة. طيب بقية البصل، بقية الكيلو اللي في الكبة ده، انا هحط عليه شوية مية. خلاص، مش لازم مية سخنة ولا حاجة، لا شوية مية علشان انا عايزة يبقى فيه عصارة كتير. هفرمه وانعمه خالص غير ده خالص، لا انا هسيبه شوية، هضربه كتير علشان ينعم، علشان اقول لكم احنا بنعمل بيه ايه. عايزة اوريكم بس كده بعد ما اتضرب. بصوا بقى عامل ازاي. بصوا يا جماعة، يعني انا عايزة بس ايه، يعني الكاميرا مش عارفة موضحها ولا لا، بس هو بقى زي العجينة، وده اللي انا عايزاه. هحطه دلوقتي قدامكم في شاشة. خلاص، الشاشة دي انا عاملاها مخصوص للبصل. تمام اهو، هحط اي شاشة عندك، حتة قماش جل، اي حاجة عندك تكون نظيفة. خلاص، هننزل بقى فيها كمية البصل دي علشان انا محتاجة اخد كل عصارة البصل. يعني الكيلو بتاع النهاردة ده احنا يعني زي ما بيقولوا حلفناه، مش هنخسر نقطة بصل منه، ولا نقطة مية ولا اي حاجة ولا فتفوتة. خلاص، هننزل كل البصل اللي موجود في الكبة وهنعصره كويس قوي، لان مهما كان المصفى مش بتعصر البصل زي ما احنا عايزين، بتفضل برضو منه ميه. وفي وصفات بتبقى مش عايزه ميه زي الكفتات. الكفته ممكن تفك منك لو فيها ميه بصل. فانا كده خدت كل البصل اللي موجود. تمام، وهعمل كده، هعمل كده. خلاص، وهننزل كل الميه اللي موجوده في البصل زي ما انتوا شايفين كده. هقعد اعمل كده لحد ما افصل البصل التفل بتاعه عن مية البصل علشان نعمل الوصفات اللي بعد كده. دلوقتي انا خلصت. بصوا، تفل البصل ما فيهوش نقطة مية. تمام، ده اللي كده طالع من الجزء اللي احنا عصرناه. خلاص، ودي المية اللي طلعت. المية دي هتنفعنا في ايه وليه؟ الفكرة دي علشان احنا لما بنيجي نعمل بانيه او بفتيك مثلا، بناخد بصلايه ونبشرها او نعملها في الكبه وننعمها ونتبل فيها البصل البانيه او البفتيك، وبعد كده بنرجع نتخلص من التفل بتاع البصل على كل قطعه لحمه او فراخ علشان نحطها في بقيه الوصفه، فبنخسر طبعا التفل ده لانه بيترمى. طيب ما احنا ممكن نعمل كده، المية البصل دي هنتبل فيها البانيه او البفتيك. تمام، هو ده اللي بينفعها. التفل ده بندخله في الكفتة، كفتة فراخ، كفتة لحمة، اي كفتة. تمام، لو انت عايزة تعمليها كمان حواوشي، التفل ده بيخش في الوصفات دي
والميه بتخش في التتبيل بتاع البانيه والبفتيك. فكده احنا كده استغلنا كل البصل، ما رميناش منه اي حاجه. بصوا كده انا عبيتهم في اكياس، عملت هنا ميه البصل تمام. وده بصل الكفته زي ما قلت لكم، بتكسري حته على الكفته. حسيتي ان انت غيبتيه قوي البصل ده، غيبتيه قوي في الفريزر، وحسيتي ان هو فيه ميه شويه، ده كده بمصفى بقى مش مشكله يعني، هتبقى حبه ميه صغيرين. لكن احنا استفدنا بميه البصل الاصليه علشان التتبيلات تطلع منك حلوه تمام. انا كده هنزله هحطهم في الفريزر خلاص، ونشوف بقى الوصفه اللي بعد كده. بصوا يا بنات، انا عندي هنا 3 كيلو طماطم، جبتهم النهارده ب 24. الطماطم عندي ب8 تمام. اعتقد ان ده انسب وقت ان احنا نفرزن فيه، لاني انا اخاف ان انا استنى شويه تنزل الاقيها غليت اندم بعد كده. فالطماطم حلوه وجبتها ب8 النهارده، جبت 3 كيلو، قلت ايه احاول ان انا اخلص منهم وافرزنهم لرمضان. كل اللي انا عملته غسلته، حطيت لهم شويه خل، اتنقعت في الخل، ودلوقتي هقطعها واحطها في الخلاط. بس خلي بالك وانتي بتقطعيها تبصي في كل واحده فيها من جوه، ما تقطعيش وترمي كده في الخلاط، لا انت لازم تبصي فيها، لان بيبقى فيها حتت سودا من جوه، لازم طبعا تتشال. ده الفرق ما بيننا وما بين بره، ان احنا بنشوف اكلنا وبيبقى انضف من بره. فانا هعملها واضربها في الخلاط واصفيها كمان عشان وقت الفيديو، وهصفيها ونبدأ بعد كده هنشوف هنفرزنها ازاي. دلوقتي بقى هنعمل تفريز الطماطم او الصلصة. انا بصراحة ما بحبش اعملها صلصة كده واشيلها، لازم اعمل فيها تركات علشان تسهل عليا بعد كده. دي حلة على النار تمام، وهنحط فيها شوية زيت حلوين كده علشان يكفوا ال3 كيلو خلاص. بعد كده هنحط البصل، نستنى بس كده الحلة تسخن والبصل تمام. احنا هنعملها صلصة جاهزة، هتنفع بقى في ايه؟ تنفعك في التسبيكات، الخضار، المحشي، المكرونة، اي حاجة عايزة تعمليها فيها صلصة مكرونة، فيها صلصة جاهزة، بدل ما تقعدي وتخلصي مثلا نص ساعة في التسبيكة دي، لا انتي بتخلصيها خالص في وقت، يعني اكنك بتعمليها مرة واحدة، هتقعد معاكي مثلا بقية شهر رمضان كله. بتطلعي كيس، بتفرجيه على الخضار، بتحطيه المكرونه، بتعمليه للمحشي، اي حاجه هتسهل عليكي جدا تمام. دلوقتي هننزل بكميه البصل خلاص كلها اللي اتبقت معانا، عشان احلى حاجه فيها انها تبقى بصلها كتير. البصل بيسكر الاكل طبعا غير فوائده وكل حاجه، بس هو بيدي طعم وتسكيره كده حلوه للاكل خلاص. انا نزلت كل كميه البصل، انا كده انا ما فرزنتش بصل تمام. انا حطيت شويه في العصاج وشويه هنا، شلت بس ايه اللي هو فكره التفل والميه تمام. هسيبه بقى لحد ما يصفر، البصل يصفر خلاص، وبعد كده هنشوف هنعمل ايه. بصوا يا بنات، هو كده البصل حلو قوي تمام. بصوا هو دي المرحله اللي احنا عايزينها، شايفينها اهو البصل اصفر خلاص. انا بس حطيت شويه ملح، المقطع فصل مني تمام. هنحط التوابل البيزك اللي هي ايه، ملح وسكر وفلفل اسود. دي معلقه معلقه هرميه فلفل اسود. انا بحب الفلفل الاسود كتير. قللي زي ما انت عايزه خلاص. ودي معلقه سكر، ممكن نحط كمان معلقه سكر اهي تمام، لان طبعا كميه الصلصه ما شاء الله كتيره شويه، فاحنا محتاجين السكر علشان يعادل الكميه دي تمام. احنا كده بس ايه هندوب التوابل دي، وبعد كده ننزل بقى ايه بالطماطم. الطماطم اللي انا ضربتها وصفيتها خلاص. انا عملت شويه وهحطهم وهكمل تاني ضرب بقيه الطماطم، وهحطهم برضو على بقيه اللي في الحله خلاص. ليه ما حطيتش توم؟ ليه ما حطيتش صلصه معجون؟ الطماطم دلوقتي ما شاء الله حمرا، مش محتاجه خالص معجون. التوم احنا مش عارفين لسه هنستعمل الصلصه دي في ايه بالظبط، ايه الوصفه اللي هتخش فيها الصلصه دي، فعشان كده احنا مش عايزين نحط اي حاجه مش اساسيه معانا.
التوم ممكن تحطيه في الخضار، ممكن تحطيه في المحشي، مش شرط تحطيه في المكرونه. فاحنا عشان كده هنحط الحاجات اللي هي الاساسيه. وانتي بتطلعي الكيس وبتحطيه في الحله، انت عارفه طبعا هتعملي ايه. زودي توابل زي ما انت عايزه، زودي التوم، بابريكا، اي حاجه عايزه تحطيها للاكله اللي انت بتعمليها، حطيها زي ما انت عايزه. تمام. اهي دي الطماطم خلاص. ده الجزء اللي انا ضربته وصفيته. لسه في تاني طبعا بقيه ال3 كيلو انا لسه شغاله فيهم. اخلص واحط تاني في الحله، وبعد كده هنسيبها وهنشوف هنكمل الوصفه ازاي. بصوا كده يا بنات، انا كده خلصت كميه الطماطم كلها اللي هم 3 كيلو. بسم الله ما شاء الله. بصوا مالين الحله، وبصوا الطماطم لونها عامل ازاي. مش محتاجه طبعا بلونها ده، مش محتاجه خالص معجون طماطم. احنا برضو مش عارفين مصدره ايه، يعني احنا بنعمل حاجه نظيفه عايزينها تبقى نظيفه من اولها لاخرها. تمام. احنا دلوقتي هنسيبها خالص، بس هنحط لها كوبايتين ميه، مجين ميه هنحطهم علشان هما دول اللي هيسبكوها. وهنغطي عليها، واول ما تغلي نوطي خالص النار ونسيبها بقى ايه تتسبك مع نفسها. ممكن تاخد ساعة، ممكن تاخد ساعة ونص، بس احنا بنخلص كمية كبيرة هتكفينا في كذا وصفة. تمام. انا هعمل اللي انا قلت لكم عليه، هحط الطماطم واسيبها لحد ما تغلي وبعد كده اوطي، ولما تتسبك هوريكم شكلها عامل ازاي. بصوا يا بنات، انا عشان غدا النهارده فانا عملت عصاج. طبعا وصفته ما فيهاش مشكله خالص. بصل، وبنحط اللحمه الاول، وبعد ما بتغير لونها بنحط البصل ونحط ملح وفلفل. اللي عايز يحط، يعني في ناس بتستعمل ماجي ورشه جوز الطيب مع حبه حبهان اللي هو مطحون. ما فيهاش ابتكار يعني. تمام. النقطه بس اللي انا عايزه اكلمكم فيها ان انا لما بعصج العصاج بشيل شويه كده في علبه. خلاص. اللي قايله لي الفكره دي واحده حبيبتي قوي. بشيل شويه كده في علبه صغنطوطه خالص، بكتب عليها عصاج. علشان انا مثلا انا باكل مثلا في الاسبوع مثلا رنجه، فسيخ، موالح عموما. ابني طبعا ما ينفعش ياكل الاكل ده لان هو لسه صغير. فبحط له مثلا على حبه اللحمه المعصجين دول، بعمل له عليهم شويه مكرونه، بعمل عليهم بيضه، ممكن اعمل له بيتزايه صغيره على قده. فممكن تدخليها في كذا وصفه لطفل، يعني لان دول حبه صغيرين جدا، معلقتين او 3 معالق بالكتير، دول ما هيكفوا طفل بس. تمام. انا قلت اقول لكم الفكره دي برضو يمكن حد يستفيد بيها. بصوا يا بنات، انا هنا خدت حبه صلصه. تمام. علشان اعمل الغدا بتاع النهارده. هحط هنا فصين 3 توم، وهنحط نظبط الملح بتاعنا، ونحط شوية توابل، اللي هي توابل اللحمة. خلاص. هنعمل النهاردة قارب بطاطس باللحمة المفرومة، اللي هي البطاطس المحشية. عندي برضو تركة فيها كده برضو هقولها لكم. فانا دلوقتي بسبك الصلصة بتاعت القارب ده، وهبدأ بعد كده في ان انا اقشر بقى البطاطس واحمرها وكده وارجع لكم تاني. بصوا يا بنات، انا دلوقتي قشرت البطاطس. تمام. البطاطس اللي انا جايباها بطاطس كبيره، اللي ما لقيتش صغيره في السوق، بطاطس كبيره. انا هوريكم انا بعملها ازاي علشان تبقى بطاطس صغيره. بعمل ايه؟ بقطعها كده. البطاطسايه دي مثلا تتقطع كده. خلاص. وكده اهو، ناخد الجزء ده نعمل له قاعده كده عشان تقف في الصينيه، وناخد حته من هنا. المهم ان احنا صغرناها كده. خلاص. نعملها بالمقوار، وناخد كل اللي جوه ده علشان طبعا مش هيترمى، هنحتاجه في الوصفة، وحاجة اساسية في الوصفة على فكرة. نقعد كده ايه بالراحة خالص. هناخد كل قلب البطاطساية اهو زي ما انتوا شايفين كده اهو. قورناها، عايزة توسعيها شوية وسعيها بالمنظر ده كده. اتقورت وبقت جميلة جدا. عايزة توسعي برضو خلي بالك بس ايه وانتي بتقوريها علشان ما تعوريهاش او تطلعي المقوار من هنا او من هنا بس كده. خلاص. هعمل طبعا كل البطاطس، وهقول لكم بقى هنعمل ايه بعد كده.
بصوا يا بنات، انا كده حمرت البطاطس تمام. مش تحميره طبعا اللي هو البطاطس المحمره، لا، احنا بنطلعها فاتحه كده زي ما انتم شايفين. خلاص. وده انا برضو بحمره، اللي هو التقوير بتاعها انا برضو بحمره. خلاص. ايه اللي بعمله بقى دلوقتي؟ ادي القارب بتاعي، وبجيب الهادر ده او البطاطس دي اللي هي كانت التقوير. خلاص. بحطها وبصفي زي ما انتم شايفين كده على المناديل، بصفيها بقلبها علشان تصفي اي زيوت وما تبقاش تقيله. خلاص. انا بنزلها اهي كلها. بعد كده هحط عليها ايه. في ناس طبعا بتسيبها كده، وفي ناس بتسيبها نيه اصلا، بتحطها نيه. انا بحب احطها وبحط عليها نفس المكونات اللي هي هنحطها على الصينيه كلها او القارب كله. اللي هو ايه بقى؟ افردها كده، احط لها حبه لحمه، مش هكتر علشان لسه مش عارفه القارب هياخد لحمه قد ايه. ماشي. وادي الصلصه بتاعتها او التسبيكه بتاعتها، بصوا عامله ازاي، طعمها تحفه. احط لها برضو هنا كبشتين كده علشان تبقى دي تتاكل زيها زي البطاطسايه نفسها بالظبط. اقلب بقى ده كله كويس عشان ده بيتاكل اكتر من البطاطس اصلا. يعني احنا عندنا بناكله بيبقى طعمه احلى بكتير قوي من البطاطس، لانها بتبقى شاربه من الصوص ومن اللحمه وكل حاجه. دلوقتي هعمل ايه؟ هفردها واحط عليها البطاطس بعد ما احشيها. امسك البطاطسايه كده. خلاص. احط اللحمه اهو، واحده واحده كده هحشيها بالمنظر ده كده. خلاص. وهرص في القالب بتاعي علشان ادخله الفرن. طبعا انا فاتحه الفرن ومسخناه، بفتحه الاول على 220، اسخنه الاول وبعد كده بهدي النار. هخلص بقى انا الكميه علشان الفيديو ما يطولش عليكم، وبرجع لكم تاني. انا كده حشيت كل البطاطس تمام. وكمان اتفضل معايا من ربع كيلو اللحمه، شلت منهم شويه قبل كده، ودي الحبه الباقيين دول برضو ممكن هنزود عليهم حبه فلفل الوان، تبشري عليهم جزرايه، تعمليهم تقليهم مع بيض، مع بطاطس محمره وطبق فول ويبقى غدوه، تحطيهم مثلا مع بيتزايه، هينفعوا يعني. وادي التسبيكه بتاعه البطاطس هنحطها كده على الوش علشان، وحاولي وانتي بتحطي تدخلي برضو الصوص ده او التسبيكه دي مع كل بطاطسايه، جوه كل بطاطسايه، علشان هي دي اللي هتسوي البطاطس من جوه. خلاص. طبعا معاهم رز شعريه، رز ابيض، زي ما انت عايزه. انا عشان عندي رز قبل كده فعشان كده اضطريت ان انا ما اعملش رز واعمل الصينيه دي، قلت جنب الرز، لان انا يعني عملت الفتره اللي فاتت خضار كتير كذا نوع، فقلت يمكن النوع ده بقالي فتره ما عملتوش، اعمله بقى معاكم. نحطهم بقى كلهم علشان تستوي بقى فيها، متفضلش كتير يعني. هتفتحي بقى الفرن وتحطيهم. دول المفروض بتتحط على الشبكة. خلاص. عايزة تغطيها فويل غطيها. هو اصلا يعني البطاطس شبه مستوية، اللحمة مستوية، التسبيكة مستوية، كل حاجة. هي مثلا ممكن تقعد في الفرن قولي مثلا ممكن 10 دقايق. خلاص. وتفتحي عليها الشواية. عايزة تحطي لها جبنة موتزاريلا من فوق حطي، مش عايزة مفيش مشكلة. انا بحبها كده. ما بحبش ادخل الجبن بصراحة في كل الاكلات عشان ببقى حاسة ان كلهم بقى شبه بعض. هحطها في الفرن ولما تطلع هوريها لكم. بصوا يا جماعة، اهي الصلصة اتسبكت. بصوا عاملة ازاي، جميلة جدا. تسبيكة محشي مكرونة
اي خضار هتعمليه. بصوا عامله ازاي. طبعا كانت الحله مليانه لحد هنا، كل ده كانت في السوا، وكل دي كانت ميه زياده. طبعا كلها اتبخرت جنب الميه اللي انا حطيتها كمان، فكل ده اتبخر وبقت بالجمال ده. هعبيها بقى اما تبرد، هعبيها في اكياس نرجع تاني. بصوا حبايبي يعني كده خلصت. عملنا تفريزات بس يعني مش كتير، بس يعني خلصنا جزء من اللي علينا. وادي صينيه البطاطس طالعه حكايه يا جماعه، والله بسم الله ما شاء الله فعلا تحفه. وادي البصل اللي احنا عملناه بتاع الكفته، ودي ميه البصل تمام. وادي الجزر اللي كان معانا من اول الفيديو، قطعته كده مكعبات خلاص للسوتيه بقى والبسله وكده. وادي تسبيكه الطماطم طلعت معايا 6 اكياس، بس 6 اكياس مش هتحتاج ان انت تعملي فيهم اي حاجه غير ان انت يعني تحطيهم في الحله وتحطي معاهم شويه الخضار، او هتعملي بيهم شويه المحشي، او تنزليهم على حبه مكرونه مسلوقه. بصوا يعني دي صلصه من الاخر، انا دقتها ملهاش حل، فعلا جميله جدا. عايزه تزودي عليها شويه بابريكا عشان تبقى للمكرونه حلوه، اعملي اللي انت عايزاه، بس ده كده الاساس بتاع صلصه المكرونه او صلصه التسبيكه، ده الاساس بتاعها تمام. شويه تفريزات دول طبعا ولا حاجه طبعا جنب اللي احنا ان شاء الله باذن الله هنعمله، بس انا قلت نبتدي التفريزات علشان رمضان. وعايزه برضو اقول لكم على حاجه، ان انا كل فيديو هعمل لكم فيه شويه تفريزات هحط لكم من بره فانوس، علشان اللي عايز بعد كده يدخل بس على فيديوهات التفريزات يبقى عارف ان فانوس رمضان ده الفيديو بتاع التفريز، او الفيديو ده فيه حاجه احنا شايلينها لرمضان. كل سنه وانتم طيبين، وان شاء الله باذن الله الفيديوهات اللي جايه تبقى احلى واحلى. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.